السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي وخواتاتي، الأصل الطيب، العزاز المحترمين، المشاهدين، الجالية المغربية داخل الوطن وخارج الوطن، جميع المغاربة فين ما بغاو يكونوا، جينا لعند الأخ محمد الأصل الطيب. اليوم هذا ال vlog وهذا الفيديو اللي تنديرو على الدراجة الصينية الجديد الجديد، الموديل 2024، شي حاجة خوتي تدخل في القلب، شي حاجة روعة، شي حاجة الشهوة الشهوة. الناس راكم عارفين اخوتي، الصيف صيف، وراكم عارفين الا ما كانش الدراجة النارية في الصيف راه ما الصيف راه هي الدراجة النارية. المهم كلشي د الله. جينا لعند الاخ ديالنا باش يفسر لكم اخوتي بالتدقيق المسائل. اللي عنده ال bon occasion، عندك موتور قديم يعطيوك موتور جديد، ولكن تتفاوضوا مع الاخ ديالنا اللي vendeur تبارك الله، commercial كاين في ال magasin. خويا محمد، ça va بخير؟ لاباس عليك اخويا؟ فسر لنا خويا محمد مسبة اللي بغى شي moteur crédit، واش يمكن لك تساعدو معاه الا كان عنده القانون ديالو؟ الا كان موظف وعنده قوانين ديالو. خوتي العزاز، انه نوليو عاود نوضح لكم المسائل القانونية باش تفهموا. راه هاد الناس هادو راهم تيديروا الكريدي، ولكن الا كنتي موظف وعندك الوريقات اللي تيوافقوا عليهم الشركة باش تفهموا. المهم وبالنسبة للناس اللي عندهم موتور قديم وبغاو موتور جديد، راه حتى هما في نفس الوقت حتى يديروا معاهم تسهيلات. تتجيو لعند الاخ ديالنا محمد، هو اللي مكلف هنا ب les vendeurs تبارك الله. عطينا شي فكرة اخويا بالنسبة اللي عنده شي واحد شي موتور قديم. عنده شي موتور بالي وبغى يبدل، بغى ياخذ جديد. تبارك الله. كيعطيني داك الموتور اللي بالي. يديروا له واحد الثمن ديالو محدد، لا دار لا ديرة، كنعطيوه، كيزيدنا الفرق وكيدي الجديد، وهذاك حنا كنديوه كنبيعوه في السوق. المعقول، حيت عنده بليصتو انت في السوق. اجي ورينا هاد الميترا، زيد شي شوية اخويا محمد الاصل الطيب. هادو الكازيلات تديروا معاهم. بالنسبة اللي عنده حتى triporteur وبغى يدير موتور هاد مشكل. هاد الكازيلا او لا بغى اي موتور كما كان، واخا يكون عنده حتى moteur permis، يكون الموتور بالوريقات ديالو مريقلين. طريقاتو مريقلين، يجي. هاكا. مرحبا. فسرنا خويا دابا. بغاو نشريوه منه فلوس نشريه. ما عندناش غرام د مشكل. كاينش مشكل. تيشري حتى بغى وتيبيع جديد. موتورو يجيبوا لي نشريه. هذا المعقول اخويا العزيز. فسرنا خويا الاصل الطيب، زيد كملنا خويا العزيز، الله يعطيك الرضا والسر، كل شيء الله. انتم تسمعوني اخوتي المشاهدين، الاخ ديالنا المحترم راه جاب سلعه جديدة ديال هذه الكازيلا، ياك حبيبي؟ بجميع الالوان تبارك الله، البركة هذا المحل هو هذا الغزال ديالنا ال beau gosse. قول لهم اخويا شنو ديروا لي اخويا؟ like و subscribe. Like abonner، كل شيء الله. خويا شفنا هاد السلعة تبارك الله تفتح القلب اللي عندك هنا تبارك الله. هنايا هذه سلعه الجمهور المحترم ديالنا اللي بغى يبدل راه تيدير reprise. انا تنفسر لكم، هذا فيديو راه مهم بزاف. الناس ديال صفرو، الناس ديال تازا، الناس ديال مكناس، الناس جميع المناطق في المغرب، هاد ال magasin المكلف بها الاخ ديالنا المحترم vendeur، هذا vendeur تيبيع ويشري، خدام هنا في ال magasin تبارك الله عليه. هو راه تيقول لكم على في طرف لسانه، اللي عنده القديم ياخذ جديد، ولكن بالتفاوض والتفاهم مع هذا الاخ ديالنا المحترم. خويا العزيز، عطينا خويا شي فكرة الله يرحم الوالدين. تبارك الله عندك هادشي رائع تبارك الله، تيفتح القلب. ايوا شنقول لكم، محمد راه غني على التعريف، راه تيدير الجديد وتيدير القديم. كملنا خويا محمد، الله يستر عليك. قلتي الماطر كلهم. اي ديال شي موتور. permis بلاكه صغيره. طريقاتو مريقلين، يجي نبدل معاه، ندير معاه. تبارك الله والصلاة على النبي. هي ورينا خويا محمد السليعه تبارك الله اللي دخلت هذه، هادو راه الموديل 2024. فونيكس SH 2024. هذه الغازيلا ال nouveau 2024. هذه ال nouveau الغازيلا، هذه زايدة على هذه. زايدة على. تبارك الله. اللور من قدام. تبارك الله. كاينه هذه الناش السيكا 2024. خويا محمد غنقاطعك بالسمن والعسل، هنا لاحظت واحد القضية هنايا، هنا هذه علاش ما دايرينلاش ال frein هنا؟ كاين اللي بغى frein في الرجل، frein في اليد، هذا داك الشيء. كاين ال frein في اليد. اييه. هنايا ال USB فين تدير ال chargeur. كاين frein في هنا. الرجل ها هو. تبارك الله، ال frein ديال الرجل. اييه. تبارك الله. هذه l'embrayage. فين هذه اختها؟ هذه اختها l'embrayage. embrayage. l'embrayage. سبحان الله، بالنسبة للناس لا، ثلاثة. هادو خويا محمد بلايك صغار. بلايك صغار. هادو بلاكه صغيرة بدون رخصة السياقة. بدون رخصه السياقه. وهادو اللي فيهم الرخصة السياقه وريهم لي نشوف. اللي فيه رخصه السياقه هذا ها هو بيكر 10 125. هو اللي فيه الرخصة السياقه. اييه. تبارك الله. يستحق رخصه السياقه. وهاد الكاسكات اخويا محمد، غادي نقاطعك بالسمن والعسل، هاد الكاسكات؟ مرحبا اخويا. دابا الثمن فيهم مزيان. ثمن زويون. ثمن زوين. ياك. شري مع عندنا موتور نديرو معاه في ثمن مزيان. ها المعقول. خويا محمد، غنسولك لاخر مره، هذه اللي قبالتي تبان لي فيها التيربو ولا؟ لا. ما فيهاش تيربو. وشنو هو هذاك اللي فيها تما تيبان؟ هذا خويا الخيط ال bougie. تبارك الله، ياك؟ الاخر هذيك؟ هذا l'embrayage. لا، هذه شنو هي هذه؟ هذاك اخويا الفلتر ديال الريح ديالو. هذاك الفلتر ديال الريح، تبارك الله. وقول لي اخويا محمد، هذه اللي قبالتي شنو السمية ديالها؟ هذه بيكر اخويا 49. هذه nouveau 2024. البيكر 49 2024. السياقه تاعي. ها؟ بدون رخصه السياقه. بدون رخصه السياقه. وبالنسبة للطريق ديالها، كي تتبان لك انت في الجوده؟ بلاص السفر في الماج. ياك؟ النصيحة اللي تنصح الجمهور ديالك؟ مواتر الشينوا بصفة عامة كاين اللي ماركة. اجي لهاد الجهة مكمل حبيبي. شوف، المواتر ديال الشينوا بصفة عامه، كاين ماركة اللي عندنا حنا، كاين عند شركة واحدة اخرى، كلهم مزيان وخص غير تهلا. كل شيء مزيان، كاين حتى شي حاجة قبيحه. هذا هو المعقول، هي هو هذا، ولكن دابا الناس عندنا حنا كاين عند الناس. صح اخويا. كل شيء مزيان. ولكن تيسولونا الناس اللي باغيين يشريو على ال tirage، تيبغيو دابا يكسيريو بزاف. مثلا هذه تتكون مزيانه في الطريق هذه، في العقبه، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. وهذا الحمر حميمر هذا تيجلب القلب اخويا. فيها الحميمر، فيها الكحل، ياك؟ الخضيضر. ال pistache. ال pistache. تبارك الله تبارك الله. ها الابيض، نزيد نكملوا ال pistache، الحميمر. مشرب. كحل، لا، هذا الابيض. هذاك بيض. الابيض، وذاك اللي من لهيه قلتي زريرق. ها هي هذاك اللي هو. تبارك الله، هذاك الزريرق. الازرق. الصلاة على النبي، هذا راس 2024 اخي رشيد، داك الشيء رائع تبارك الله والصلاة على النبي. كملنا خويا، دابا هنا نشوفوا السلعة اللي كاينه. الصلاة على النبي، هذا الفيديو راه دايرينو باش تعرفوا واحد القضيه، هذا راه دايرينو خصيصا الناس اللي بغاو يديروا كريدي، راه تا هما تيتعاملوا معاهم، ولكن يكون داك الشيء en règle باش تفهموا القضية اخوتي. ومن تجيو اخوتي العزاز لل magasin عند الاخ محمد، راه غنخليو الرقم ديالو في الفيديو، هو مول القناه، غيشرح لكم المعلومات ان شاء الله كلها غيشرحها لكم. وما عليكم انتم غير مرحبا بكم في ال magasin. هذه magasin تحلات جديدة قرب طريق المكناسيه، قرب المرجان ديال طريق المكناسيه. هذه راه تتواجد هذه ال magasin في فاس، ياك اخويا؟ فاس. واللي ما عرفش ولا شي حاجة يتصل بالرقم اللي تتكون على الشاشة ديال الفيديو، ومحمد راه خويا غيوريه. تبارك الله، هذا الشيء راه رائع تبارك الله، تيفتح القريب. والله يبارك لكم. اجي اخويا محمد واحد الدقيقة هنا. الله يبارك لكم على هذه السلعه، الصلاة على النبي اللي عندكم، والثمن تبارك الله تيبقى حتى تجيو لل magasin عاد تسمعوا الثمن. ومرحبا بكم اخوتي، والصلاة على النبي. اخويا، هادشي راه غزيول مبارك مسعود. ونزيدكم عاوتاني، راه حتى ال pièces تيتباعوا هنا، ياك اخويا؟ pièces، اي pièce ديال الموتور كاين. كاينه هنايا. ايوا لا حشمنا. محمد، شي كلمة اخيرة للجمهور ديالنا اللي تيتفرج؟ جا مرحبا به، واللي خصو شي بركة صبروا عليه، يكون غير معقول ويكون عنده ورقات قانونيه. معقول، هذه هي الهضره. اللي عنده شي موتور وبغى يدير reprise، ما بغى يتمحن، ما بغى يطلع، ما بغى يهبط، يجي يحطوا لينا وكندير له واحد الثمن مزيان. الاساس ديال هذا الكلام اللي تيقول محمد واحد الثمن هو المعقول. هو ثمن مزيان. غير باش تعرفوا تيكون المعقول المعقول المعقول. الا ما كانش المعقول وريقاتك مريقلين، راه ما يعطيوكش الدراجة ديالهم تخرج بها باب ال magasin. ومرحبا بكم، وتنتمنى لكم غير الخير، ودعمونا. شنو تقول للجمهور ديالنا؟ ديروا abonner وبارطاجيو لنا، ومرحبا بكم. راه تيشري ال bonne occasion، تيبيع جديد، كل شيء الله، ومرحبا بكم. اللي بغى يسول على شي حاجة مرحبا. يتصل بالرقم الهاتف اللي على الشاشه. خوتي العزاز، الجالية المغربيه. نزيد نجاوبوا، ماشي مشكل. كل شيء الله، كل شيء الله. لا حشمنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اجي اخويا محمد واحد شداك اخويا الفيديو راه. اجي هكا، راه الفيديو مطلوق. اجي بلاتي، اجي عافاك سميت، عافاك برك على هذه بلاتي، ماشي دابا، بلاتي شد التليفون. انا راه بادي الفيديو اصلا. بركتي على هذيك. حتى نقول لكم شي حاجه، راه شرحت لكم في الفيديو كل شيء، ومرحبا بكم ومرحبا بكم. غير كتضيعي وقتك راه ما تا صورنا فيه ولا. شرحت لكم كل شيء، ما تيبقى عليكم غير تجيو لعندنا. وهذا ال magasin ديال الصديق ديالنا، الله يعمر له الدار، لا هو ولا الخدامة اللي خدامين معاه. magasin جاية في طريق المكناسيه. انا اللي تنقول لكم اخوتي وتنطلب منكم هو الدعم ديالكم في القناه، باش ان شاء الله الامنية ديالي نوصل ل 100,000، باش انا نشد الدرع ديال اليوتيوب. وان شاء الله الاحساس ديالي تيقول لي في هذا ال magasin غادي نديروا ان شاء الله. الدرع ديال اليوتيوب، دعموني وبارطاجيو، ومرحبا بكم. وراني جبتكم هذا الفيديو باش تعرفوا واحد القضيه بالنسبه للناس اللي تيعيطوني في التليفون وتيقولوا لي اخويا ناصر، راه عندنا واحد البركه، واش ممكن يتساعدوا معنا؟ ها المكازا جبت لكم اللي غتعامل معاكم. ما عليكم انتوما الا بالمعقول والنيه. الا ما كانش المعقول والنيه، غير ما تجيوش لعندنا خوتي. عرفتي علاش؟ حيت راه هذا الشيء هذا راه تيعاقب عليه القانون. والسلام عليكم رجال. الله يسخر.